فنان اجنبي يجيب الدولار وفنان تونسي يبداو معناها بلغتنا نحن التوانسة يقشروا معاه. طيب اذا عندك message شو تقول؟ ما نقول لهمش اقفوا معنا، اما اعطيونا حقنا. ليش في تونس ما عندناش star system؟ على خاطر مع انه عندنا اسامي كبيره. ما نحبش ندخل في les détails، ما نعرفش انا بالضبط، اما نشوفوا كيفاش مثلا فنان اجنبي يجيب الدولار ويكرموا وكل شيء، وفنان تونسي يبداو معناها بلغتنا نحن التوانسة يقشروا معاه، فهمت؟ يقشروا معاه باش ياخذ اقل حاجه، باش السيد اللي يقشر معاه يعيش هو في رفاهيه، فهمت كيفاش؟ ومع الاجنبي يحرم روحه، هذاك الوسيط يحرم روحه باش يعطيه فلوسه كامله. يعني زاد حاجة توجع، هذه حاجة توجع زاد، فهمت؟ في تونس نبجلوا الاجنبي، نبجلوا حتى في الميديا، معناها ان شاء الله يغزرونا بالنظرة هذيك نتاع لازمهم les artistes اللي في تونس لازمنا نقفوا معاهم ولازمنا نهزوهم للعالم العربي، وعلاش لا مش للعالم الكل، مش نحن نتعبوا وحدنا ونسعوا وحدنا ونعملوا اغنية باهين باش يعيطوا لنا هكا وهكا، فهمت؟ طيب اذا عندك message شو تقول؟ ما نقول لهمش اقفوا معنا، اما اعطيونا حقنا، فهمت؟ ك des artistes قاعدين نعملوا في حاجة مزيانه وقاعدين نعملوا في حاجة تشرف تونس في العالم العربي الكل، فهمت؟ تو انا كي نجي بحذاك لهنا لام راهو تونسي، انا جيت بحذاك، فهمت؟ معناها جيت تونسي انا لهنا، معناها مشرف رايت بلادي، فهمت؟